ما شفنا حتى حد تكلم ماشي يساعد الجزائر. ما شفنا حتى عربي تكلم ماشي يساعد الجزائر. ما شفنا حتى رئيس دولة تكلم قال أنا خارج ساعد الجزائر. الجزائر تطيح توقف، ما يجي حد يساعدها. ما تلقى حتى واحد يساعد الجزائريين، راهم يموتوا بهم الفيضانات. العرب كلهم واقف خلص، يتفرجوا فيلم، مسوينه فيلم يتفرجوا فيه. حتى ما يجي واحد يهضر على الجزائر، لماذا الجزائر ما تلقى حد يساعدها. كي تشوف جزائري يطيح خليه خليه، لا توقف معاه، يوقف راسه يا صاحبي. الجزائريين ما هم انذال كيفكم يا الانذال. الجزائر بالامس وقفت مع تركيا، الجزائر بالامس وقفت مع موريتانيا، الجزائر بالامس وقفت مع سوريا، الجزائر بالامس وقفت مع فلسطين. الجزائر تحب كل العرب، كل العرب. هذا خيرهم فيكم، هذا الخير اللي زرعوا فيكم. الجزائريين يغرقوا في الفيضانات وانتم قاعدين تتفرجوا يا حكام العرب. هذا خير الجزائريين فيكم، راهو هذا خير الجزائريين فيكم. راهو هذا مو هذا ناقص، هذا ناقص يا حكام العرب. الجزائر تغرق وانتم تتفرجوا. هذا فيلم سينمائي، هذا فيلم مع اختك يا الكلب. مصيبة المسلمين واحدة، وعلى كل واحد منا أن يقف مع أخيه، يقف معه في وقت لجأ، يقف معه في وقت المحنة. لماذا تتفرجوا على الجزائر وهي تغرق؟ الجزائر تغرق يا أخي، الجزائر تغرق في المياه وأنتم تتفرجون. هذا عيب وعار، هذا عار على العرب، عار على العرب يا أنذال العرب. أنتم مش عرب.